أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة
أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الحكم العدل المتين. ربنا ورب آبائنا الأولين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا بيده الخير وإليه المصير وهو على كل شيء قدير وبه نستعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله شكرا لنعمته. لا إله إلا الله إقرارا بربوبيته وسبحان الله تنزيها لعظمته. أسألك اللهم بحق اسمك المكتوب على جناح جبريل عليك يا ربي، وبحق اسمك المكتوب على جناح ميكائيل عليك يا ربي، وبحق اسمك المكتوب على جبهة إسرافيل عليك يا ربي، وبحق اسمك المكتوب على كف عزرائيل عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي سميت به منكرا ونكيرا عليك يا ربي، وبحق اسمك وأسرار عبادك عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي تم به الإسلام عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي تلقاه آدم لما هبت من الجنة فناداك فلبيت دعاه عليك يا ربي، وبحق اسمك ناداك به شيت عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي قويت به حملة العرش عليك يا ربي، وبحق اسمك المكتوب في التوراة والإنجيل والزبور والفرقان عليك يا ربي، وبحق اسمك إلى منتهى رحمتك على عبادك عليك يا ربي، وبحق تمام كلامك عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك به إبراهيم فجعلت النار عليه باردا وسلاما عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك به إسماعيل فنجيته من الذبح عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك به إسحاق فقضيت حاجته عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك به هود عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك به يعقوب فرددت عليه بصره وبلده يوسف عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك داود فجعلته خليفة في الأرض وألنت له الحديد في يده عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك به سليمان فأعطيته الملك في الأرض عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك به سليمان فأعطيته الملك في الأرض عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك به أيوب فنجيته من الغم الذي كان فيه عليك يا ربي، وبحق اسمك الذي ناداك عيسى بن مريم
فأحييته له الموتى عليك يا ربي. وبحق اسمك الذي ناداك به موسى لما خاطبك على الطور عليك يا ربي. وبحق اسمك الذي ناداك به آسية امرأة فرعون فرزقتها الجنة عليك يا ربي. وبحق اسمك الذي ناداك به بنو إسرائيل لما جاوزوا البحر عليك يا ربي. وبحق اسمك الذي ناداك به محمد صلى الله عليه وسلم يوم الغار فنجيته عليك يا ربي. وبحق اسمك الذي ناداك به الخضر لما مشى على الماء عليك يا ربي. وبحق اسمك الذي ناداك به محمد صلى الله عليه وسلم يوم الغار فنجيته عليك يا ربي. إنك أنت الكريم الكبير، حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.